السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال l'échantillonnage et estimation de semestre 3. C'est la partie numéro 13، الجزء رقم 13. اليوم إن شاء الله هو الإبيزود رقم 3 ديال الشابتر ديال distribution d'échantillonnage. كنا ديجا بدينا بلا distribution d'échantillonnage de la moyenne. المهم كنت شرحت لكم لي كا اللي فيهم، يعني في لوكا ديالي كان عندنا تيراج افيك روميز، يعني تيراج نو اكزوستيف، وكاين شفنا لوكا ديال تيراج سون روميز، يعني تيراج اللي هو كيكون اكزوستيف. دونك عطيت خدمه واحد ليكزيرسيس، خدمه اكزيرسيس تيراج افيك روميز، يعني تيراج نو اكزوستيف. دونك دابا نشوفوا كومون ديتيرميني la loi de la variable aléatoire associée à la moyenne. يعني نشوفوا كيفاش كنحددوا la loi ديال x bar. donc هنا نشوفوا détermination de la loi de x bar. la loi de x bar يعني loi de la moyenne de l'échantillon ديال لي زيشانتيون. يعني كيفاش نحددوا لا لوا ديال اكس بار. دونك ندير واحد بتيت رابيل ici. هنا on va traiter seulement باش نسهلوا لي الخدمه، وحتى لي بروف هكا كيخدموا باش ما يعقدوش داكشي. seulement le cas de tirage non exhaustif. tirage non exhaustif يعني غنخدمو غير tirage non exhaustif، يعني tirage avec remise. دونك هادشي راه كلشي تتعرفوه حيت ديجا قريتو لا probabilité في الاش دو. دونك tirage avec remise toujours l'espérance ديال la moyenne، يعني la moyenne دي moyenne هو m، يعني ان la moyenne ديال l'échantillon راه كيساوي la moyenne ديال la population ainsi que la variance. إما كنديرو بحال هكا variance ديال x بار، ولكن نقدر نسمو، نقدرو نعطيو واحد التسمية أخرى اللي هي l'écart type. هو l'écart type au carré اللي هو الفاريونس ديال البوبولاسيون على n، و n هي لا طاي ديال ليشونتيون. هادشي كلشي هاد l'écart type، حيت دابا كيكون عندنا واحد البوبولاسيون كما شفنا كيكون عندها بارامتر الموين m، و لا فاريونس هذا سيغما او كاري، هذا هو لا فاريونس، هذا كيمثل لا فاريونس. داكوغ، هذه فاريونس دو بوبولاسيون، اما هذا موين دو بوبولاسيون. داكوغ، شوفوا دابا كيفاش اون ديتيرمين لا لوا دو اكس بار. يعني كومون ديتيرميني la loi de la variable associée à la moyenne de l'échantillon، à la moyenne des échantillons. On a plusieurs échantillons. المهم هنا كاينين دي كا، هنا كاينين دي كا خصكم تعرفوهم. دونك هنا اون فا تريتي هادي اون 3 كا، اون 3 كا. دونك الحالة الأولى كواحد كيكون عندنا بوبولاسيون نورمال. population normale يعني أن الفاريابل aléatoire associé à la population suit une loi normale، يعني population normale. عندنا la moyenne et la variance sont connues. la moyenne et la variance sont connues. احنا عارفين la moyenne وعارفين la variance ديال la population. aussi واحد الحاجة مهمة، عندنا n كتكون أكبر من أو يساوي 30، يعني أن لا طاي دو ليشونتيون كيكون كبر أم يساوي 30. دون سو كا إكس بار يعني الفاريابل ألياتوار ديال لا موين ديشونتيون، ولا يعني لا لوا اللي كيسوي اش سوي واحد لوا نورمال ديال بارامتر ام و l'écart type au carré، l'écart type هاد l'écart type au carré ديال البوبولاسيون على n، ولا نقدروا نديرو بحال هكا
سوي إي لوا نورمال ام نديرو هادي إيكارتي على بحال هادي راه هي هادي. ولا إلا جينا إلا بغينا نحولوه سونتر ريدويت يعني نديرو شونجمون دو فاريابل، يعني غادي يكون عندنا إكس بار ناقص لا موين ديال البوبيلاسيون على ليكار تيب ديال البوبيلاسيون على جذر مربع ان سوي واحد لوا نورمال دو سونتر ريدويت 0 1. ولا تقدروا هادي تكتبوها بحال هكا سوي لوا نورمال دو سونتر ريدويت. دونك إلا كانت عندنا بوبيلاسيون نورمال، هنا ديما توجور كيما قلنا واحد الغومارك اننا كنخدمو في لو كا دو تيراج نون اكزوستيف يعني تيراج افيك روميز. داكوغ population normale يعني population variable aléatoire associée à la population suit une loi normale. La moyenne et la variance sont connues. وعندنا n la taille de l'échantillon أكبر من يساوي 30. Donc ici le variable aléatoire associé à la moyenne des échantillons suit une loi normale. Le paramètre ديالو la moyenne m هو la moyenne de population و l'écart type ديالو هو l'écart type au carré de la population على la taille de l'échantillon. ولا ممكن نكتبها بحال هكا x bar suit une loi normale la moyenne m de la population l'écart type de la population على الغاسين ديال n la taille de l'échantillon. نقدروا نديرو شونجمون دو فاريابل باش نخدمو سونتر ريدويت ساهل لينا الخدمه. دونك x bar ناقص la moyenne على l'écart type على غاسين n suit une loi normale de centre réduit 0 1. ولا x bar ناقص la moyenne على l'écart type au carré على n suit une loi normale de 0 1 centre réduit. هذه بالنسبه للكا الاولى. نشوفوا الكا جوج. الكا جوج الا كان عندنا population normale نيت يعني ان الفاريابل aléatoire associé à la population suit une loi normale. عندنا n la taille de l'échantillon inférieur à 30 et la variance est inconnue. حنا ما عارفينش la variance est inconnue. la variance ما عارفينوش. la variance ديال population ما عارفينوش. donc ملي كيكون عندنا population variable aléatoire associée à la population suit une loi normale. la taille de l'échantillon كيكون شويه petite اللي هو inférieur à 30 ou la variance est inconnue. dans ce cas راه الفاريابل aléatoire x bar راه كنخدمو بحال هكا. دونك شنو كنديرو واحد y اللي كتساوي x bar la moyenne ديال l'échantillon الفاريابل aléatoire la moyenne de l'échantillon ناقص m la moyenne de la population على واحد سيغما. هذا راه l'écart type ديال l'échantillon على واحد جذر n. هذا سوي واحد طابل واحد لوا ديال ستودنت واحد لوا ديال ستودنت دو دوغري دو ليبرتي n موان 1. هاد تي ان ناقص واحد راه ديزين لا لوا دو ستودنت à n-1 degré de liberté. degré de liberté. degré de liberté. بالنسبة لهاد l'écart type هاد l'écart type ديال هاد l'écart type راه هذا كيمثل l'écart type ديال l'échantillon هاد سيغما. دونك شنو كيساوي؟ راه ماشي هو l'écart type ديال البوبيلاسيون. داكوغ ردوا البال هو جذر ديال واحد على n-1 la sommation ديال xi ناقص x بار او كاري. ولا كاين طريقة أخرى باش كيتحسب اللي هو الغاسين ديال واحد على n-1 la sommation ديال xi او كاري ناقص n في x بار او كاري. المهم وحده من هادو. المهم بالنسبه لهاد لوكا هادي
ما عادش تلقاوها في التمارين، حيت الاغلبيه لي بروف كيعطيو غير هاد لوكا هادي، ولا واحد لوكا غادي نشوفها تاني كو الثالثه، اما الكا الاولى ولا الكا الثاني. المهم غير هادي الكا الثانيه باش تعرفوا صافي. المهم انا جو في ايساي ان شاء الله نقلب لكم دي زيكزارسيس ونخدموا في هاد لوكا هادي. شوفوا كا 3 حيت قلنا كاين حنا نضربوا 3 ديال الحالات. كا 3 الا كانت عندنا بوبولاسيون كيلكونك يعني بوبولاسيون كيلكونك حنا ما عارفينش بوبولاسيون كيلكونك هي ماشي نورمال، يعني بوبولاسيون نو سوي با il لوا نورمال حنا ما عارفينش. دونك عندنا بوبولاسيون كيلكونك دو كيلكونك اي ان كتكون اكبر من او يساوي 30. هنا moyenne et variance de population sont connus. عارفينهم، يعني عارفين لا مويان وعارفين لا فاريونس لي كارتيب او كاري، يعني ام كنعرفوها وهذا لا فاريونس لي كارتيب او كاري كنعرفوه. وكما قلت لكم ان لا طاي ديال لو شونتيي كيكون اكبر من يساوي 30. هنا بوبولاسيون كيلكون، يعني حنا ما عارفينش كيل لا لوا ديال سيت بوبولاسيون. يعني ملي كنقول لكم بوبولاسيون كيلكونك on suppose que la loi de cette population est inconnue. On est toujours les tirages sont exhaustifs يعني avec remise. Dans ce cas le variable aléatoire هو غندير واحد y، هذا هو الفاريابل aléatoire واحد y x ناقص هذا هو le variable aléatoire associé à la moyenne d'échantillon. هنا هذا la moyenne d'échantillon elle a l'écart type ديال population à la racine n هو la taille de l'échantillon suit ou la temps suit une loi normale de centre réduite بحال هكا ديرو هاي centre normal suit واحد centre واحد loi normale de centre réduite d'accord de 0 1 de 0 1 هكا كنديرو. دونك هادشي هادو هما لي كان اللي عندي. دابا ناخدو واحد بتيت اكزومبل عطاونا واحد باغ اكزومبل عطاونا واحد البوبولاسيون عطاونا بوبولاسيون suit une loi normale. Une population, les x bar d'ILA suit une loi normale. Population avec la moyenne qui s'appelle par exemple comme ça, ou l'écart type qui s'appelle cette fois-là comme ça. Alors, population x bar de la population, x de la population suit une loi normale ديال 5 0,5 هذا la population. Donc on prélève avec remise avec remise des échantillons de taille n كيساوي 100. شنو كنلاحظوا بان n اكبر من 30 وعندنا تيراج افيك ريميز. دونك عندنا بوبولاسيون نورمال لا مويان اي ليكار تيب سون كوني عندنا افيك ريميز اكسيتيرا. دونك اول حاجه قلنا ان تيراج، عندنا اول حاجه ان تيراج اللي هو افيك remise. On a de tirage avec remise. مهم. Donc يعني أن l'espérance ديال x bar هو la moyenne de la moyenne d'échantillon على يساوي ليها m.
يعني غيساوي ليا 5. وبالنسبة لا فاريونس في، المهم حنا ديما نكتبها بحال هكا في دو اكس بار، لا فاريونس ديال هذا غيساوي ليا ليكار تيب او كاري على ان، يعني 0.25 أس 2 على 100. يعني فاريونس ديال لا موين دي شونتيون نحسبوها شحال كتساوي لينا. دونك لا فاريونس هو 0.0652 على 100. دونك حنا ما عندنا من نديرو بهاد لا فاريونس، داكوغ. ليسونسيال عندنا هو ليكار تيب، ليكار تيب راه غنحسبوه، داكوغ. بالنسبة ليكار تيب ديال هاد تيب راه هو الغاسين ديال لا فاريونس، داكوغ. دونك شوفوا دابا الفاريابل aléatoire associé à la moyenne des échantillons. قلنا x bar suit une loi normale، les paramètres ديالو قلنا m، l'écart type على جذر n هكا. يعني x suit une loi normale ديال m لا موين ديال البوبولاسيون 5، l'écart type 0.25 غنحسبو على جذر مربع 100 حيت ان كتساوي 100. المهم هادي كاع ما عندنا ما نديرو بها، كاع ما نحسبوها، غير الا طلبونا السؤال حسبوا لا فاريونس ولا ليكار تيب. دونك يعني اكس بار سوي لوا نورمال ديال 5 0.025. دونك هذا هو الفاريابل الياتوار اسوسي على موين دي جيشونتيون. علاش؟ لان عندنا بوبولاسيون نورمال، الموين عارفينو، الفاريونس عارفينو، و اوسي عندنا ان اكبر من او يساوي 30. دونك عندنا هاد لوكا رقم 1 ها هو اللي درنا هنا. دونك هنا حددنا اللوا ديال هاد الفاريابل الياتوار، او الفاريابل الياتوار اسوسي على موين سوي لوا نورمال دو 5.0.0.025. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. دونك جو في ايسايي ان شاء الله ندير لكم واحد الفيديو نخدموا فيه دي زيكزيرسيس في هاد لو بارتي، باش ابري غنشوفوا لا ديستريبيسيون d'échantillonnage de la proportion ou de la proportion كاين ديال لا فاريونس، نشوفوهم ان شاء الله في لي سيونس جايين. السلام عليكم.